السلام عليكم جميعا. رح نبدأ دورة جديدة لتصميم المباني الخرسانية المقاومة للزلازل والرياح. بالدورة السابقة استخدمنا ايتابز 2016، في الدورة رح استخدم ايتابز 2019. رح تكون نفس الخطوات تقريبا، نفس الخريطة. بس رح استخدم كود ال ASCE 716 لأحمال الرياح، و UBC 97 لأحمال الزلازل. آه رح نعمل نفس الخطوات تقريبا ونكفي بتصميم الشير وولز، تصميم الكولومز، تصميم السلابز والبيمز والفاونديشن. بهالفيديو رح نبدأ بأول خطوة Define Materials. Define Materials بالنسبة للكونكريت رح أعرف نوعين كونكريت: اف برايم سي 25 ميجا باسكال للسلابز، للبيمز، للمات فاونديشن، واف برايم سي 30 ميجا باسكال للكولومز وللشير وولز. بالنسبة للاف برايم سي 25 الويت بير يونت فوليوم، الاي سي اي بيحطها 24، انا راح ازيدها شوي، راح احطها 25 كيلو نيوتن على المتر المكعب. الاي هي 4700 ضرب اف برايم سي اللي هي عنا 25، جذر الاف برايم سي بتطلع عنا 23500 ميجا باسكال. اليو 0.2، اف برايم سي 25، والدامبنج ريشيو للكونكريت 0.05. ال اف برايم سي 30 نفس اليونت ويت. الاي 4700 ضرب جذر ل 30، اليو نفس اليو 0.2، اف برايم سي 30 ميجا باسكال، والدامبنج ريشيو للكونكريت 0.055%. بالنسبة للحديد التسليح راح يكون فينا نعرف اكتر من نوع. اغلب المشاريع بيعرفوا بيكون في نوع للحديد التسليح الطولي ونوع للعرضي او للتايز. بهالمشروع راح استخدم نفس نوع الحديد لكل اصناف التسليح. راح اعرف اف واي 420، تقريبا وزن المتر المكعب 78 كيلو نيوتن. طبعا لازم يكون في مثل تيست للحديد اللي عم نصدره لنعرف النوع ونعرف الوزن. الاي 200 الف ميجا باسكال. الاف واي تقريبا بتكون اف واي متساويين او اكتر شوي اف واي اي بالايتابز. والاف يو بحدود الواحد ونص، طبعا لازم ينعمل تيست، بحدود واحد وربع او واحد ونص من الاف واي. والدمبنج ريشيو للريبرز راح بتكون 2 بالألف. بنروح على الايتابز. بالايتابز بدنا نبدأ فايل جديد، نروح على فايل نيو، بدنا نحنا نعدل بالسيتنجز الديسبلاي يونتس مترك اس اي. الستيل ما عنا بالبروجكت ستيل سيكشنز. الكونكريت ديزاين كود فينا نختار اجدد كود، نعمل اوكي، ونروح على البلانك ما بدنا جريدز. عنا المشروع 9 طوابق، ارتفاع الطابق 3.2 مع السلاب، كل الطوابق نفس الارتفاع، وبنعمل اوكي. يعني مثل ما قلنا بدنا نعرف ماتيريال نوعها ريبر واثنين ماتيريال نوعا كونكريت. بالايتابز بنروح على define material properties. في عنا باي ديفولت ماتيريال بتكون نوعها كونكريت، نعمل modify، نعدل الاسم اف برايم سي 25. مثل ما قلنا الوزن 25 كيلو نيوتن على المتر المكعب، نحطها 25. الاي قلنا 4700 ضرب جذر الاف سي برايم 25 5. اليو 0.2. الدامبنج عنا الاف برايم سي 25. الماتيريال دامبنج قلنا 5 بالألف. نعمل اوكي، نعمل اد كوبي لان مش ما نبدأ من جديد كل مرة. اف برايم سي 30 نفس الوزن. الاي 4700 ضرب الجذر الاف برايم سي، جذر ال30، نفس اليو. الاف سي 30
دامبينج 5 بالألف. اوكي، بنروح على الماتيريال الريبر. عنا باي ديفولت ريبر ماتيريال نسميها اف واي 420 ميجا باسكال. نوعها تايب ريبر. وزن تقريبا مثل ما قلنا 78، رح خليها قريبة، رح خليها مثل ما هي. الاي 200 ألف كمان قريبة، رح خليها مثل ما هي. ال كمان 420. والاف يو راب رح خليهم مثل ما هن. الماتيريال دامبينج للريبر 2 بالألف. نعمل اوكي وبنكون عرفنا الماتيريالز اللي لازمينا لهالمشروع. مثل ما شفنا بهالفيديو باختصار، عملنا ديفاين لنوعين كونكريت ونوع ريبر. اف برايم سي 25 للسلابز والبيمز، حتى الرفت فاونديشن راح نستخدم فيها نوع من الكونكريت. اف برايم سي 30 للشير وولز والكولومز. الريبر لكل بروجكت اف واي 420. بالفيديو القادم رح نعمل ديفاين للسكشنز بشكل مبدئي. بعد الديزاين راح يكون نرجع نعمل ديفاين للسكشنز بالدايمنشنز النهائية. في هالفيديو بتمنى تكون وضحت عملية تعريف المواد.